أني متابعك من سوسة، نتحداك تجيب لي كشري باللبن من مصر. كانت عندي 24 ساعة باش نمشي ونرجع لتونس. قصيت ال billet وطلعت الطيارة والوجهة مصر. بعد 3 سوايع وصلت للقاهرة في الليل والتعب مش شوية، أما الهدف كان واضح: نجيب الكشري من باللبن ونرجع به لتونس. حقاني نجح في التحدي. توا 6 متاع الصباح بتوقيت مصر، جي الوقت اللي باش نرجع فيه لتونس. وصلت لتونس وتوا الوجهة سوسة باش نقابل العطاني التحدي. حقاني، مرحبا بك في سوسه. يا خويا مرحبا بك. وينك يا ساعة؟ والله يعطيك الصحة. ça va؟ لاباس؟ انت نورتنا ساعة في سوسه، عداووه انتم وقولوا له وين يمشي لكم وشو يجيب لكم. شنو يحبوا يفكوا لي غادي في الديوانة، فهم؟ قلت لهم ليه يا ودي؟ ترسلني ندفع المليون انا. ممكن فكوه لك خويا. ايش بسم الله بربي حال يا ولدي، خليه قسم الغيب. اعطوني تحدي في النطاق المعقول، وكان فشلت في التحدي نعطي مليون لصاحب الفكرة.